السلام عليكم متتبعين الاعزاء، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. نتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي وفي صحة جيدة. البنات، اليوم قررت نمشي انا وواحد الصديقة ديالي لروفيغو، وقلت علاش لا ما نديرش واحد الفيديو نساريكم معايا البنات وندوركم معايا في هاد المدينة هذه اللي هي روفيغو. كما كتشوفوا، واحد المدينة اللي هي كبيرة البنات وزوينه، وواحد المدينة اللي هي كما كتشوفوا فيها بزاف ديال الاثارات، فيها بزاف ديال البلايص اللي هي زوينة وتستحق الواحد يمشي ويشوفها ويدور فيها. البنات، الصراحة انا ماشية ليها ومعاوده، ولكن هاد المرة ملي كتجي انتي وصاحبتك ولا الصديقة ديالتك ولا بنتك ولا كتجي وتتخرجوا الراس في الراس وكتدوروا وكتفوجوا، كتكون واحد الخرجه اللي في spéciale. البنات، جاني الضحك. ايوا يا البنات، هنايا جيت انا وواحد السيدة كما كتشوفوا، جات هي على واحد الغرض وجيت معاها. والصراحة اليوم كيكون السوق، وقلت علاش اللي ما نمشيش. الساعة البنات لقينا الشتا صابه، ما بقينا مشينا البنات لا للسوق لا والو. هنا البنات راه جينا، ما كناش فاطرين الصراحة. كي وصلت ولدي للمدرسة دزت لعند السيدة ومن تما جيت انا وياها. المهم هنا البنات كما كتشوفوا شدينا فطورنا، قهيوتنا. البنات، هنا راني كنفكر فيكم، ديروا لي واحد ال j'aime و commentaire و شغلوا الجرس باش يبقى يوصلكم ان شاء الله كل جديد ديالي. وانا معكم البنات، راني ما بقيتش لحت لكم شحال هذا وكنتعطل عليكم، ولكن البنات وعد مني غادي نبقى نلوح لكم كل نهار. البنات، هنا كما كتشوفوا هادشي ديال الاكسسوارات، يا ربي تبارك الله، داك الشيء فن الصراحه. عجبتني هذيك السلسله. كنقول لصاحبتي هذيك السلسلة اللي فيها ال coloré عجبتني الصراحه، ديال الصيف ديرها تلبسها مع كسيوه في الصيف كتجي واعرة البنات. المهم البنات، كما كتشوفوا هنايا دزنا درنا. الصراحة كنا معولين على السوق، ولكن مع الشتا صبت بزاف ما بقاش. كما كتشوفوا البنات، راه الجو فيه الشتا بزاف، داكشي علاش ما عمرش السوق. كان غيكون واحد السوق زعما اللي هو واعر. اليوم كنت غندير معكم واحد الجيرو اللي هو زوين، ولكن ما سهلش الله، ما بغاش الله، مرة اخرى ان شاء الله. كما كتشوفوا البنات هنايا راه كافي. خرجنا من هذيك ال restaurant هذيك اللي كنا مشينا ليها. كان واحد ال restaurant اللي هي صغيره، بار، يعني بار صغير. وهنا البنات جينا لهذا الكافي هذا، راه فن البنات، واحد الكافي اللي هو كبير بحال شكل ال restaurant، هو ماشي restaurant ولكن بحال pizzeria، فيها يعني تقدر تاكل فيها حتى الماكلة خفيفه. المهم كما كتشوفوا البنات، هنا راه هذا فن زعما، هاد ال restaurant زوين البنات. هانتوما كما كتشوفوا راني كنصور لكم، عرفتي الكراسة والديكورات اللي فيه، الصراحة زوينة البنات، عجبني. وقررت انا والصديقه ديالتي ان شاء الله نجيبو معايا بنتي ونجيو نديرو ثاني شي دويره هنايا في هاد روفيكو، تكون الشتا ما كايناش، يكون الجو زوين ويكون الجو سخون وهذا. المهم ما نكذبش عليكم البنات، جينا خدينا ثاني واحد القهيوه في هذاك البار الاول كنا خدينا فيه كابوتشينو، خدينا بريوش ديال الشوكولا وديال ال pistache. وهنايا البنات جينا خدينا كافي انا والصديقه ديالتي، والصراحة دوينا وهضرنا وجمعنا. كما كتشوفوا البنات هنايا تبارك الله، هذا ال restaurant هادي واعرة. هاد الوقيته دابا 11 ديال النهار. كما كتشوفوا البنات تيوجدوا الطوابل بكري حيت الناس كي يكومونديو، بحال هاد الطابله اللي كانت قريبه ليا راه déjà pronta بالنسبة للناس اللي طالبينها. صافي البنات، هنايا خاصنا نمشي وتعطلت لانني باغي غنجيب ولادي من المدرسه. قلنا نديرو واحد الجيرو خفيف ومنها ان شاء الله نمشيو في حالاتنا. كما كتشوفوا نتوما البنات، هاد ال restaurant هادي كي دايرة راه فن الصراحه، واعره. restaurant صغيرة ما فيهاش الماكله، ولكن فيها داكشي خفيف ظريف. البنات، هانتوما كما كتشوفوا على منظر واعر البنات، روفيغو زعما في ال centro. هذه ال piazza البنات، جينا ال piazza كما كتشوفوا هنايا، فن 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 الصراحه، كل شيء زوين عندهم الصراحه. عجباتني هاد روفيكو. كنصور ليها في الطوموبيله ديال ال carabinieri، قلت ليها فين ما مشيت كنلقاهم. قلت ليها هاد روفيكو مشهورة بزاف بالبوليس ديالها، كيدوروا البنات، والله الا كيدوروا بزاف. انا فاش مشيت راه تقريبا شي ثلاثة الطوموبيلات تيدوروا، تيجريو، تيدوروا البنات، تيبحثوا. عندهم زعما الصراحة الامان، سيري كما بغيتي، ما كاينش اللي المهم. كاين الحظيه هنايا، زعما حاضين بنادم الصراحه، وكتخرجي براحتك، يعني ما كتخافيش، واخا كيعرفوك باللي راكي زعما غريبة على المنطقه، الناس كيحترموك. une fois كتدخلي كيعرفوك باللي راه انتي ماشي من هنا. صراحة كنت مبلاصيه بالطوموبيل ديالتي بعيده، لانني ما قدرتش ندخلها لداخل، لانني خفت البنات ناخذ شي multa، تم غادية بشي 100 اورو multa. هنا البنات عجبوني هاد السيكان هادو، صورتهم ليكم، والسبرديلات فنين. درنا البنات واحد الدورة غير في هاد البلايص هادو، ما عشت كتصب. دخلنا غير لهاد الشيء فيه ال solde البنات، كما كتشوفوا هنايا ال solde راه 50%. شوفوا على صويكات وعلى زعما داكشي راقي البنات، داكشي فن ما نقولش لكم. دوزتكم حتى من حدا الخضار، هانتوما كيما كتشوفوا. المهم البنات، درنا واحد الجيرو اللي خفيف لان الشتا صابه، ما صبتش كيفاش غادي ندوركم معايا، ولكن قلت نوريكم ولو غير شي حاجة اللي هي بسيطه، شي حاجة اللي هي قليله يعني، وتكحلوا عويناتكم وتشوفوا داكشي اللي شفت انايا مع الصباح. ايوا هذا ما كان البنات. وهنايا غنقول لكم البنات، ما تنساونيش من واحد ال j'aime و commentaire وتبارك الله عليكم البنات، وكنشكركم على الكومونتيرات الزوينين ديالكم، وكنقول لكم مبروك عواشركم، والله يدخل علينا رمضان بالصحة وطول العمر والرزق البنات. هادشي اللي كان وهادشي اللي غنقول لكم البنات، ونهاركم مبروك وتبارك الله عليكم، ولهلا يخطيكم عليا، والى اللقاء والى فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.